ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا مستر حسن. النهارده هنكمل مع بعض second type of biological macromolecules واللي هو الليبيدز، وهناخد ال definition بتاع الليبيدز، ال classification بتاعها، ال importance بتاعتها في ال living organisms، وزي ما هو واضح في البيكتشر هنا one of the importance of the lipids. هنعرف في اخر الليسن ليه الاكواتيك بيرد ده مش بيجي drown in the water when they try to catch fish. اولا الديفينيشن بتاع الليبيدز زي ما خدنا كده، عندنا الرول بنمشي عليها ان الديفينيشن بتاع اي biological macromolecule depends on the definition of polymerization. فاحنا هنقول ان هي they are biological macromolecules. الbiological macromolecules دول بنسميهم polymers، والبوليمرز دول are made up of many smaller molecules اللي هم بنسميهم monomers. وفي الكيس بتاعتنا دي في الليبيدز بنسميهم fatty acids. اوكي، في الليسن اللي فات كنا بنسمي المونومرز هناك كنا بنسميهم monosaccharides. اوكي طيب، and consists of large group of heterogeneous compounds. هنعرف يعني heterogeneous compounds بالديتيلز بتاعتها، بس هنا عايزين نعرف بس ان المونومرز بتاعت الليبيدز بنسميها fatty acids، واللي بتconsists of large groups of heterogeneous compounds. طيب it consists of زي ما احنا عرفنا دايما ان اي biological macromolecules must contain carbon, hydrogen, oxygen atoms. اوكي طيب، السوليبيليتي في الووتر، طبعا احنا لو جبنا زبده او زيت او اي ليبيد وحطيناه في الووتر بيبقى insoluble in polar solvents such as water, but they are soluble in non-polar solvents اللي هي زي مين؟ بس البنزين والكربون تتراكلورايد. لو حطينا بنزين، لو حطينا الليبيدز او الفاتس عموما في بنزين بتبتدي يحصل لها ايه؟ solubility، بتجت dissolved في البنزين. وبرضه عندنا الكربون تترا كلورايد. ده الشكل بتاع الفات سيلز contain fats and fatty acids enter in their structure. يبقى الفاتس contain fatty acids بتخش في الستراكشر بتاع الليبيدز. طيب المولكيولر structure بتاع الليبيدز بيقول لك most of the lipids are formed from the combination of 3 fatty acids، يعني بتتكون من 3 fatty acids 1 2 3 و 1 glycerol اللي هو type of an alcohol contain 3 hydroxyl groups. طبعا احنا عارفين يعني hydroxyl group اللي هي composed of negative OH group. يبقى الستراكشر بتاع الفاتي acid او الليبيدز بيكون من 3 fatty acids with 1 molecule of glycerol. الكلاسيفيكيشن بتاع الليبيدز طيب they are classified into 3 types: simple lipids, complex lipids و lipid derivatives. طيب simple lipids get divided into 3 types: oils والfats والwaxes، ودول most common phases of lipids that we know in our daily life. دي معظم الاشكال، الثلاث اشكال دول اللي احنا عارفينهم عن موضوع الدهون والكلام ده اللي احنا نعرفهم في حياتنا اليوميه. طيب عندنا بعد كده second type اللي هو complex lipids زي مين؟ الفوسفوليبيدز. بعد كده lipid derivatives او حاجات جايه من الليبيدز او الليبيدز بت enter in their construction like cholesterol و some types of hormones. طيب هنخش على اول type. التايب الاول اللي هو simple lipids. طيب السمبل lipids ليه بنسميها simple lipids؟ هنعرف دلوقتي. بيحصل لهم formation ازاي؟ through the reaction of fatty acids with alcohols. زي ما احنا عرفنا من شويه ان 3 fatty acids 1 alcohol اللي هو like glycerol بيبقى according to بقى اللي بيحصل الديفيجن بتاعهم على اساس ايه؟ 2 things. بنصنف او بنعمل classify للسمبل lipids دول على اساس حاجتين: الساتوريشن ديجري بتاعت الفاتي اسيد ده او التايب بتاع الالكهول اللي هو connected to او combined او bonded to 3 fatty acids. طيب اول نوع عندنا اللي هو مين؟ الاويلز. الاويلز عندنا الفيزيكال ستيت بتاعتها في الروم تمبرتشر، يعني من غير اي increase او decrease للتمبرتشر، في الروم تمبرتشر عاديه بتبقى liquid fats زي الزيت. تمام؟ طب الفاتس بتكون solid substances والواكسز برضه بتكون solid substances. طيب ازاي بقى الواي اوف فورميشن بتاعت الاويلز؟ بتكون formed by reaction of unsaturated fatty acids with glycerol، لكن الفاتس formed by the reaction of saturated fatty acids with glycerol.
طيب هنا saturated هنا unsaturated. اخر حاجه عندنا الواكسس formed by reaction of high molecular weight fatty acid with monohydric alcohol اللي هو مين؟ الالكولز contain one hydroxyl group. تمام؟ يبقى الفاتس saturated fatty acids مع الجليسرولز، الاويلز unsaturated fatty acids مع الجليسرول. طيب الاكزامبلز بتاعت كل واحده فيهم. الاويلز ده زي ما احنا الكويشن اللي سالناه في اول الدرس اللي هو مين؟ الاويلز اللي بتكفر الفيذرز بتاعت الاكواتيك بيرز، والامبورتنس بتاعتها ان هي بتبريفنت ووتر فروم penetrating the body، وفي الكيس دي هتعمل hindering للموفمنت او هتبريفنت الموفمنت بتاعت البيرد لما بيجي ينزل يكاتش الفيش او يكاتش اي براي هو عايز ياخدها. الاكزامبل بتاع الفاتس هيكون عندنا ان هي stored under the skin of some animals، وطبعا هي stored under the skin of human، but هنا بتfunction as something important للsurvival بتاع الانيمال ده اللي هو البولار بير. بتعمل كprotective layer او insulator، بنسميها insulator عشان يكيب الورمس او التمبريتشر بتاعة البولار بير في severe cold regions like اللي هو الاركتيك poles. طيب اخر نوع عندنا اللي هو الواكس. الواكس ده اللي هو بيكفر بلانت ليفز. هتلاحظوا ان الاويلز والفاتس والواكسز بيكفر السيرفيس بتاع حاجه. الحاجه دي هي بقى بتختلف من حاجه لحاجه، فعلى اساسها بيحصل الكلاسيفيكيشن بتاع الاكزامبلز. بس الفورميشن هو طبعا عندنا اهم حاجه بنعرف منها الديفرنت ان ذا ستراكشر اللي بيخلي كل نوع يختلف عن النوع التاني. هنا برضو الواكس بيكفر البلانت ليفز especially في الديزرت plants. طب why؟ عشان طبعا الديزرت plants الهاي تمبريتشر، فلو مفيش protective shield زي الواكسز هيحصل excessive loss of water، وده يعمل طبعا death للبلانت عشان هيفقد كمية كبيرة من الووتر. طيب نمبر 2 عندنا الكومبلكس ليبيدز، ده مين؟ الفوسفوليبيدز اللي هي كربون هيدروجين اكسجين are involved in their structure in addition to phosphorus والنيتروجين. يبقى هما الثلاث حاجات هما بس عندنا ثلاث حاجتين زياده اللي هما الفوسفورس والنيتروجين، عشان كده سميناها فوسفوليبيدز عشان فيها فوسفورس. طب they are present in the cell membrane of animal and plant cells. احنا عارفين طبعا ان ال plant cell just contain extra membrane which is called the cell wall، لكن الاثنين فيهم السيل ممبرين. السيل ممبرين ده بقى تحت الميكروسكوب او تحت الالستريشن او تحت الميكروسكوب لما بيجي نشوفها بنشوف المنظر ده ان هي بتتكون من ليبيدز. في جزء اللي هو هيدروفوبيك اللي هو بيبتدي يمتص الميه، وفي جزء not hydrophobic. تمام. اخر حاجه عندنا اللي هي الليبيد derivatives اللي they are derived from both the simple and complex lipids اللي هم اللي فاتوا by hydrolysis. يبقى الرياكشن بتاع الديريفاتيفز بتاعت الليبيدز بيحصل عن طريق البروسيس اللي هي بنسميها hydrolysis اللي هي reaction occurs by adding water. يعني لما add الووتر للسمبل والcomplex lipids اللي هم اللي فاتوا زي مين؟ الفوسفوليبيدز والكلام ده كله، بيبتدي يدينا حاجه عندنا اسمها derivatives of lipids زي مين؟ الكوليسترول. واحنا طبعا عارفين كلنا الكوليسترول بالعربي ده غلط ان هو يبتدي نسبته تزيد في جسم الانسان. هو مفيد جدا لما يكون في sustainable او الجود ليفل بتاعه في الهيومن بودي او الانيمال. وبعد كده برضو الديريفاتيفز بتاعت الليبيدز دي برضو موجوده في some hormones زي مين؟ الستيرويدز. تمام. اخر حاجه عندنا الامبورتنس بتاعت lipids obtaining energy. طبعا الفاتس موجود فيها high level of energy but it's only get used in severe starvation cases. building cells زي ما خدنا من شويه works as a thermal insulator زي ما خدنا في البولار بير، works as protective cover زي ما خدنا في الواكسز، works as hormones زي ما خدنا في الستيرويدز. شكرا لكم، نشوفكم في درس جاي.